ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضائل شهر شعبان وبعض أحكامه. إخوة الإيمان، إن المؤمن لا يتقلب في هذا الزمان، وكل يوم يبقاه في هذه الدنيا فهو غنيمة له ليتزود منه لآخرته. وها قد مضى رجب ودخل شعبان، ولنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر وقفات ننظر فيها حال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحال سلف الأمة. فأولاً، عبادة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لم أرك تصوم في شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه فيه، بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه النسائي والحديث في صحيح الترغيب. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، وكان يفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط غير رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. رواه مسلم في صحيح. وثانيا، إحياء وقت غفلة الناس بالطاعة. اعلم أخي المسلم أن إحياء وقت غفلة الناس بالطاعة يكون أخفى لهذه العبادة، وإخفاء النوافل وإسرارها أفضل، لا سيما الصيام، فإنه سر بين العبد وبين ربه، ولهذا قيل إنه ليس فيه رياء. وإحياء وقت غفلة الناس بالطاعة هي أشد على النفوس، وأفضل الطاعة ما كانت أشد على النفوس إن كانت على السنة. وذلك أن الناس يتأسون بما يشاهدون من أحوال الناس،
كيف أن الناس لا يشق عليهم الصوم في رمضان، فإذا جاء لا يشق عليهم الصوم في رمضان، وأما في غير رمضان فيشق عليهم الصوم، لأن الإنسان يتأثر بما حوله من أحوال الناس. ولذا قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: الناس أشبه بأهل زمانهم منهم بآبائهم. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كالهجرة إلي. ومعنى العبادة في الهرج يعني العبادة في وقت الفتن. إخوة الإيمان، ومما يتعلق بهذا الشهر ما رواه النسائي وقد حسنه الشيخ الألباني رحمه الله عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. ومعنى ذلك أن الله تعالى لا يغفر للمشرك ولا للمشاحن. فاجتنب أخي المسلم أن يصدر منك الشرك، وقد خاف الشرك سيدنا إبراهيم عليه السلام وهو أبو الأنبياء، يقول الله عز وجل عنه حيث دعا: وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، فسئل عنه فقال: الرياء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وفي ضوء حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه مما يمنع المغفرة الشحناء، وهذا يمنع الناس عن مغفرة الله عز وجل في أكثر أوقات مغفرة الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرفع الأعمال يوم الاثنين والخميس ويغفر الله تعالى لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن، ويقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا. رواه مسلم في صحيحه. واعلموا أن الناس قد بدأوا بدعا في شهر شعبان، ومنها إحياء ليلة النصف من شعبان، وبعضهم يصليها جماعة، وربما زينوا بيوتهم، وكل هذه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن صحابته، وهم الحجة لمن أراد سواء السبيل. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.
اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.